السلام علیکم۔ آج ہم انشاءاللہ سورۃ الغاشیہ کو پڑھیں گے اور اس کے الفاظ اور تلفظ کو سیکھ کر ادا کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ چلتے ہیں سبق کی طرف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ هل أتاك حديث الغاشية هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راغية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر۔ یہاں پر درمیان میں وقف آ رہا ہے، آپ نے وقف تو کرنا ہے مگر سانس نہیں توڑنا، ٹھیک ہے؟ اس طرح آپ نے رکنا ہے۔ فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم پیچھے سے ایک بار تو ہم ملا کر پڑھ لیتے ہیں فلو کے ساتھ۔
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق اللہ العظیم. آج کا ہمارا سبق ختم ہوتا ہے یہیں پر. انشاءاللہ نئی ویڈیو میں نئے چیپٹر کے ساتھ نئی سورت کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.